دعونا نعود إلى الأسواق ونعود إلى ما يحدث اليوم، وضيفي من نيويورك ديفيد دارست كبير استراتيجية الاستثمار في ذا فاميلي أوفيس. أهلا ومرحبا بك. كيف ترى هذه التحركات؟ ردة الفعل أولا التي شهدناها بالأمس بعد الفيدرالي الأمريكي، وأوحت أن الأسواق استعادت ولو قدر يسير من الثقة فإن الفيدرالي قادر على المرور من هذه المرحلة بأقل الخسائر. وما نشاهده اليوم موجة بيعية بدأت منذ الصباح في الأسواق وامتدت الآن، نشاهد تراجعات بحدود 4% على المتوسطات والمؤشرات الأمريكية. شكرا على الاستضافة معكم اليوم، وأود أن أقول أولا أني مسرور بهذه الحركة للولايات المتحدة وأيضا السعودية من أجل التقرب فيما بينهما. وأنا لم أكن مسرورا عندما كنت أرى هذين البلدين متفرقين أو عندما لم أرهما كإخوة. فلنأمل أن زيارة الرئيس للمملكة سيكون لديها النتائج الحميدة وستضع البلدين على المسار الصحيح نظرا للتاريخ الرائع والشعب الرائع والثقافة الرائعة هناك. إذا نحن مسرورون جدا برؤية هذا الاحترام الأمريكي للقيادة السعودية وللمملكة. أود أيضا أن أضيف هذه الأمور استجابة لهذه الظروف التي نراها الآن. أولا إن الفيدرالي الآن أصبح أكثر جدية فيما يتعلق بمحاربة التضخم، وهذا أكثر مما تتوقعه الأسواق أو تظنه. ربما الآن 75 نقطة رأيناها، وثم سنرى رفع ب75 وثم ب50 نقطة أساس. نحن لدينا التضخم وهذه الزيادة حتى ب20% في أسعار المساكن، وهذه الزيادة كبيرة جدا في صفوف هذه الأصول العقارية. علاوة على ذلك أود أن أشدد على أننا لم نتمكن أبدا من الهبوط بشكل سلس بعد التضخم. كان هناك 12 ركودا أذكرها ولا ركود فيها رأينا هذا الهبوط السلس. الآن هناك هذه الإمكانية بالتفكير بذلك، ولكن كنا نفكر بالتضخم عند 4.5 أو حتى 5%. الأسبوع الماضي نهار الجمعة الماضية سجلنا 8.6% من مؤشر أسعار المستهلكين، ونهار الثلاثاء قبل اجتماع الفيدرالي إن أسعار المنتجين وصل إلى 10.8%. وأيضا إن استهلاك على النفقات الشخصية سيصدر هذا المؤشر في 27 من يونيو. إذا ليس هناك أعداد شهر مايو أو أرقام شهر مايو في حسابات الآن الفيدرالي، وهذا المؤشر مهم جدا بالنسبة للتضخم. ثالثا أود أن أقول إنه في كل حالة نرى فيها أي تضخم أعلى من 5% لم يكن الأمر ناجحا أبدا في السيطرة على التضخم حتى هذه اللحظة التي فيها السياسة النقدية كانت تتخطى نسب التضخم. إذن فلنقل أن نسبة التضخم الآن 8.6 تنحسر إلى 5 أو إلى 6 في وقت لاحق من هذه السنة، وأقول ربما. ولكن إن هذه السياسات النقدية للفيدرالي يجب أن تكون أعلى من النسب التضخمية بغض النظر عن النسبة 5 6 7%. يجب أن تكون أعلى من أجل لجم هذا التضخم ومن أجل التغلب على التضخم والتوقعات التضخمية. فيما يتعلق بأسعار الأسهم بالنسبة لي وبالنسبة لي فاميلي أوفيس. سيد ديفيد اسمح لي سأنتقل إلى أسعار الأسهم، يعني وهو كان سؤال الأول، ولكن أنت ذكرت نقطة مهمة أن التضخم حتى يتم السيطرة عليه يجب أن تكون معدلات الفائدة أعلى من التضخم. هو أمر منطقي نظريا، لكن اليوم باقتصاد اليوم وما نشاهده من يعني ضغوط تضخمية تأتي من جانب العرض. أسعار الفائدة ربما لا تكون هي السياسة أو الأداة المناسبة، وربما فعلا تكون هناك عوامل كثيرة مؤقتة في هذا التضخم، غير أنه الفيدرالي أو غيره من البنوك المركزية لا يمكنه أصلا أن يرفع معدلات الفائدة أكثر من ذلك، سواء كان تأخر في اتخاذ هذا القرار أو لم يتأخر. هل يمكن أن نصل معدلات فائدة اليوم 8 و9%؟ هو أمر شبه مستحيل إن لم يكن مستحيل.
هذه النقطة رائعة لنفكر فيها. أذكركم ليس هناك احتياطي واحد ولكن 6 احتياطات. أولا هناك هذه الرفعة ب75 نقطة، وهناك أيضا الاحتياطي الثاني مع التشديد الكمي، وأيضا مع الانحسار في الميزانية ابتداء من هذه أو من هذا الشهر مع التقليص للأشهر الثلاثة المقبلة، ثم سنذهب إلى هذه التقليصات الإضافية في سبتمبر. ونحن نتحدث عن محفظة ب9 تريليونات دولار في 2015. نتحدث من 800 مليار إلى 9 تريليون. إذن النقطة الثالثة الفيدرالي للتواصل، ولدينا جيروم باول، ثم لدينا أيضا المحافظين الذين يعملون على الرقعة المحلية للفيدرالي الذين يتحدثون بعد الاجتماعات، والاجتماع المرتقب في يوليو. ليس هناك أي اجتماع في أغسطس لأن هناك إجازة، وسننتظر سبتمبر للاجتماع اللاحق. ولكن إن هذه التوجيهات اللفظية الشفهية التي كانت من هنا ومن هناك ولم تكن بهذه المتانة بالنظر إلى هذه المهام لرفع الفائدة ولأيضا التشديد الكمي. لدينا أيضا الفيدرالي الذي يتعاطى مع أسعار النفط، الأسعار التي تزداد هنا بأكثر من 53% في الولايات المتحدة، مع هذه الطبقات حتى ب$150 على البرميل. وهناك أيضا الدولار والفيدرالي والمهام ب9.5% بالنظر إلى العملات الأخرى في هذه السلة، وهذا أيضا محدود. ولكن الفيدرالي الأخير والمهمة التي ذكرتها الآن، الفيدرالي الذي يتعاطى بأسعار الأصول والأسهم التي تتراجع ب20% من ليلة البارحة، وهذا هي التراجعات الإضافية. وأيضا السندات، وحتى في سويسرا تم هناك رفع ب75 نقطة أساس أيضا. ولكن هناك أسهم التكنولوجيا حتى لأن الوقت يداهمنا سيد ديفيد، يعني سأعود وأسألك نفس السؤال الأول من جديد. لماذا لم تدرك الأسواق بالأمس ذلك؟ يعني لماذا استمعت الأسواق إلى جيروم باول بهذه الحالة من التفاؤل إلى حد كبير؟ يعني كان هناك ردة فعل إيجابية، ثم اليوم وكأنه عادت المخاوف لتتسلل بشكل أكبر إليها وأدركت ما تتحدث عنه هنا. أيضا نقطة رائعة، لأن هذا الاجتماع هو كلاسيكي تقليدي، وما نراه بعد الاجتماع أيضا أمر تقليدي. من بعد الاجتماع ومن بعد الإعلان من قبل رئيس الفيدرالي هناك هذا السباق في الأسواق، ولكن مع هذه اللحظة للتفكير بما جرى، مع هذه اللحظة بإعادة التفكير في هذه اللحظة هناك الاتجاه المعاكس، وهذا ما جرى مجددا. الفيدرالي أصبح أكثر جدية الآن بالمقارنة مع ما تتوقعه الأسواق. وأود أيضا أن أوضح هذه النقطة اليوم وأنا أشدد عليها، لأن المكاسب تتراجع، والآن حتى في S&P 500 هناك هذه الأمور الثلاثة التي ستضع الضغوط على المكاسب أو الإيرادات. قد يفكر ويقول الأشخاص الإيرادات سترتفع ب9 أو ربما 10% أو 5% في السنة المقبلة. كلا، لأنه في فاميلي أوفيس نحن نفكر بهذا الطلب أيضا، وثم إن الهوامش الربحية تتقلص بسبب التضخم، لأن ليس الجميع يمكن أن ينتقل إلى التكلفة الإضافية فيما يتعلق بالمواد، بدل العاملة، بالطاقة إلى آخره. وثالثا طبعا لدينا التشديد من الفيدرالي. هذه الأمور الثلاث ستضع الضغوط الهابطة على المكاسب والإيرادات. أولا إن هذه الهوامش في الربحية نعم تقلصت ربما من 21 إلى 17-16%، ولكن الآن نحن في المرحلة الثانية من ذلك، ونفكر ب50% أو 60% من هذه الاضطرابات السعرية، ونحن ب40% من هذا السوق الهابط. لا نتحدث عن الأسواق الهابطة ك2020 كنا نرى من الجائحة، وثم مع هذا الهبوط وهذه القفزة كانت الأمور استثنائية. إذا الآن نذكر الجميع بالحذر على المرحلة المقبلة التي ستكون مرحلة المكاسب والإيرادات، وسنرى هذه الضغوط الإضافية. وفي هذه اللحظة كأسعار الأصول التي تنخفض والسندات التي تنخفض والفائدة التي ترتفع، وأيضا
وأيضا الأسعار في المساكن التي تنخفض، هذا الشكل آخر من تدمير الطلب. وهذا ما ذكرناه وحددناه عندما كنا نتحدث عن المستوى الأقصى لسعر الفائدة من أجل هندسة الركود وتفادي الركود مع هذه العقلية للسيطرة على التضخم. هذا كدواء نأخذه. من المهم جدا كمريض ربما يأتي لدينا مع وزن زائد، وليس من السهل أن نعود إلى الوزن الطبيعي. هذا الأمر ليس بالسهل، والخطوات الأولى هي الأصعب، ثم نرى هذه الخطة التي يجب أن تتبع وتيرة معينة. إذن الآن أسوأ الأمور كان عدم القيام بأي شيء وأن ندع التضخم يفلت من السيطرة، ثم نحن بحاجة إلى الدواء الأقوى وأيضا الأسعار بالفائدة الأعلى لنكون أكثر تشددا من أجل السيطرة على هذه التوقعات التضخمية هبوطا. طبعا فيما يتعلق الآن بمطالب العاطلين عن العمل، أولا البيئة أو المناخ جيد، ولكن الآن نرى بعض التسعيرات أو التخارجات حتى في السيليكون فالي وهذه الأسهم التكنولوجية وهذه الشركات التي باتت تسرع 10% 15% من القوة العاملة. إذا نحن نرى أيضا هذه المؤشرات التي يجب أن نأخذها في الحسبان من أجل السيطرة على التضخم. نشكرك على هذا التحليل الشامل، وأحببت تشبيه الدواء لأنه يعني حتى وإن كان الدواء ناجعا فهذا لا يمنع أنه آثاره الجانبية قد تكون صعبة وأحيانا كارثية. أشكرك ديفيد دارست، كبير استراتيجية الاستثمار في The Family Office، شكرا جزيلا لك على هذه المشاركة.